نقفل الموبايل. بنجدد الترحيب بحضراتكم مشاهدينا الكرام في كل مكان. دائما ما يكون هناك تعاون وبروتوكولات تعاون واتفاقيات ما بين مصر وفرنسا في جميع المجالات الطبية والعسكرية والتعليمية أيضا، لكن احنا خصصنا هذه الفقرة بالتحديد للحديث على شيء بيحصل في كل دول العالم ومواكبة لأهم ما يحدث في عالم السيارات وصناعة السيارات، خاصة فيما يخص الانتقال من مرحلة الوقود والبنزين ومشكلاته إلى مرحلة الكهرباء والتكنولوجيا الحديثة واللي في صناعة السيارات بشكل مفصل. خليني لا أطيل على حضراتكم، ولكن احنا معانا نموذج من فريق عمل بحثي في جامعة الزقازيق، طبعا بيقوموا جميعا بمشروع بحثي بالتعاون مع الجانب المصري بالتعاون مع الجانب الفرنسي لطبعا تقديم بحث وعمل هذا المشروع في المستقبل القريب. خلينا نعرف تفاصيل أكتر مع ضيوفنا اللي مشرفينا في الاستوديو. معانا نبدأ بالبروفيسور ماري سيسيل بيرا، نائب رئيس معمل فيمتو في فرنسا وأستاذ الطاقة. مورنينج. وأيضا الأستاذ أو السيد فريدريك كلود، خبير صناعة السيارات الكهربائية في فرنسا. أهلا بحضرتك معنا. بيحضرنا أيضا الدكتور هيثم سعد رمضان، أستاذ الطاقة الميكانيكية أو الكهربائية في هندسة الزقازيق ورئيس فريق العمل المصري منسق جامعة الزقازيق في اتفاقيات التعاون مع فرنسا. صباح الخير وأهلا بحضرتك. وأيضا معنا البروفيسور محمد بشريف، أستاذ الطاقة في جامعة بلفور مونبليار في فرنسا ورئيس فريق العمل الفرنسي. بونجور. بونجور. اهلا بحضراتكم معانا، ولكن اسمحوا لنا في البدايه هنبدا مع الدكتور هيثم عشان نتعرف اكتر على هذه التفاصيل الخاصه بالبحث اللي بتقوموا بيه. دكتور هيثم، يعني عايزين نعرف امتى بدا هذا المشروع البحثي وهذا التفكير في ضروره دخول هذه التكنولوجيا الحديثه في صناعه السيارات، وان تتبنى جامعه الزقازيق هذا البحث وهذا العمل المهم. بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير لكل المشاهدين. الحقيقة أنا بشكر التلفزيون وقطاع الأخبار على الدعوة الكريمة ليا ولفريق العمل اللي هو نقدر نقول ضيوف مصر وضيوف جامعة الزقازيق. وطبعا يعني رحبنا بيهم في جامعة الزقازيق والتلفزيون المصري كمان، يعني دي حاجة كويسة تشرفنا. أهلا بكم، منورين. طبعا هو بالنسبة للسيارات الكهربية هو طبعا الموضوع ده موضوع عالمي، يعني هو موضوع الساعة، والمشكلة مشكلة طاقة ومشكلة وسائل النقل ومشكلة طبعا المصاحبة ليها بالنسبة لانبعاث ثاني أكسيد الكربون وبالنسبة للأمور اللي هي الخاصة الغازات، انبعاث الغازات اللي هي الضارة. فطبعا كان لازم ان يحصل اللجوء لوسائل جديدة للطاقة أو وسائل جديدة لاستخدام السيارات الكهربائية. نعم. بالنسبة لضيوفنا اللي جايين الوفد الفرنسي برئاسة البروفيسور محمد بشريف، طبعا احنا ابتدينا المشروع أو كانت البداية للتفكير في المشروع كان من 2010. ده بدايتنا احنا مع بعض ان احنا نفكر في مشروع مشترك. وبعد كده ابتدينا نجهز المشروع لحد ما تقدمنا للمشروع في 2016. والحمد لله المشروع بعد التقييم اللي هو بين جامعة الزقازيق وبين جامعة بلفور مونبليار تم اختياره من ضمن المشاريع التي تمول ضمن مشروع امحتب، وهو مشروع عبارة عن استخدام الطاقة أو طاقة الهيدروجين وخلايا الوقود في السيارات الكهربية، ومن ثم برضو استغلالها في الشبكات الكهربية أو عملية ربطها بالشبكات الكهربية. فاحنا الحقيقة دلوقتي بنبتدي كبداية، احنا لسه المشروع تم قبوله في 2017، وبنأمل ان احنا يعني نشتغل كلنا كفريق واحد في جامعة الزقازيق، ان احنا يعني نوصل لحاجة. احنا عندنا شباب مميز يعني في مصر كلها، احنا عايزين ندور على الشباب المميز دول ونخليهم يعملوا حاجة للبلد، نتمنى ده يعني. نعم. هننتقل إلى سؤال آخر طبعا حضرتك بعد استعراض، ولكن سؤالي الآن للبروفيسور محمد بشريف، وعايزة أعرف حضرتك بترأس الوفد الفرنسي في هذا العمل، ماذا يتم حتى الآن من إنجاز علمي؟ هل كل السبل البحثية متوفرة لكم من أجل إتمام هذا الإنجاز البحثي المهم؟
Bien, tout d'abord, je vous remercie pour l'invitation. أشكركم على الدعوة. نحن سعداء لوجودنا في مصر من أجل التعاون بين مصر وفرنسا. هذا التعاون بدأ منذ عدة سنوات مع جامعة الزقازيق. هناك منشورات علمية مشتركة بيننا ونأمل تطوير ذلك بحيث يتم نقل تكنولوجيا السيارات الكهربائية ولبحث إمكانية إدخال هذه الوسيلة الجديدة للطاقة. السؤال ننتقل نعم. السؤال الآخر للبروفيسور ماري سيسيل. أهلا بك، ونود أن نعلم ما هي طريقة العمل مع الجانب المصري في هذا البحث في الفترة الحالية، خاصة أن حضرتك أستاذ في الطاقة، فكيف تقوموا بنقل؟ هل الترجمة تتم؟ ترانسفيري نعم. مرة أخرى سؤال لحضرتك الآن وأنتم تقومون بالعمل مع الجانب المصري، كيف يعني إلى أي حد وصلتم في هذا البحث العلمي داخل جامعة الزقازيق؟ Dans ce projet. Ok. Je n'ai pas entendu la question. Je ne vous entends pas. À quel niveau est la collaboration actuelle? Ok. C'est grâce à بفضل السيد محمد والسيد شريف يتم الذين يقومون بالتنسيق وهم يطلبون من الزملاء في المعمل بالمشاركة، ونحن كل فرد في الفريق يعطي خبراته. أنا أحد الممثلي الفريق ونحن سعداء أن يكون باستطاعتنا المشاركة بالخبرة، مزيد من الخبرات في هذا المشروع من أجل التدريب للدارسين ومن أجل البحث وأيضا من أجل نقل هذه التكنولوجيا الجديدة. أيضا السيد فريدريك كلود نرحب بك معنا. ويعني أنتم تقومون بهذا العمل في فرنسا بكل تأكيد، حضرتك يعني خبير في صناعة السيارات الكهربائية، إلى أي مدى تم الوصول إلى يعني فوائد كبيرة يمكن في المستقبل القريب أن نستبدلها عن السيارات التي تعمل بالوقود العادي؟ ترجمة هتم؟ Oui, donc en fait, Segula est une entreprise d'ingénierie. Segula هي مصنع شركة للهندسية. Et donc en fait, nous développons avec nos clients des conceptions de véhicules. نقوم بتطوير تصميمات للسيارات. Et nous commençons actuellement la transition vers les véhicules électriques. ونبدأ حاليا مرحلة التحول نحو السيارات الكهربائية. Donc, par exemple, nous avons développé un véhicule de course qui s'appelle Formel Elec. على سبيل المثال قمنا بتطوير سيارة سباقات هي كهربائية بالكامل. Nous avons développé également un véhicule qui s'appelle Autolib. Pour Bolloré, c'est un véhicule en libre service qui est utilisé à Paris. كما قمنا بتطوير سيارة تسمى أوتوليب وهي في الخدمة في فرنسا حاليا. في الشوارع؟ Dans les rues, est-ce que c'est Yes, c'est utilisé. C'est utilisé. نعم هي مستخدمة بالفعل في الشوارع. C'est utilisé. C'est en service depuis 2 ans minimum. منذ عامين. Et donc, par rapport à ce projet, ce qu'on souhaite apporter, c'est notre expertise en termes d'intégration, تقديم خبراتنا في مجال de chaîne de traction électrique ou hybride dans les véhicules. في مجال إدماج السيارات المهجنة. جميل جدا.
طيب دكتور هيثم، احنا بنعمل جهود بحثيه كثيره في مجالات متعدده، منها طبعا للتفوق في البحث العلمي في بعض هذه المجالات، ومن الناحيه الاخرى ايضا لادخال هذه التطورات الى مجتمعنا والاستفاده منها. خلينا نقول زي ما عرفنا ان في فرنسا بالفعل تم استخدام هذه السيارات الكهربائيه في الشوارع، وما لها طبعا من مميزات بديله عن سيارات الوقود. متى يمكن أن نقول أننا بعد إتمام هذه الأبحاث العلمية ستكون في الأسواق ولها يعني مقبلين أو فريق من الجمهور أيضا؟ في الحقيقة يعني لو في فريق عمل متكامل حريص أن مش لازم يكون مثلا فريق عمل عبارة عن 3-4 أفراد، لا ممكن يبقى فريق عمل عبارة عن 20 فرد 30 فرد، يتوسع أكتر. يتوسع أكتر. كل واحد له دور محدد معروف دوره، بيحاول يوصل للحاجة اللي نقدر نقول النهائية في الدور بتاعه ده. أعتقد أن الموضوع مش هيبقى صعب، الموضوع يعني في النهاية فريق هو موضوع إرادة أكيد وتطوع، أن كل واحد عاوز يعمل حاجة للمشروع، وبالتالي لو المشروع ده اتنفذ يبقى للبلد. يعني فريق العمل اللي مع حضرتك من جامعة الزقازيق فقط، بتكلم على الفريق المصري، أما في مشاركة مفتوحة من كل الخبراء في هذا المجال أو الباحثين في هذا المجال في جامعات مختلفة؟ لا الحقيقة أنا لما ضميت من فريق العمل اخترت فريق العمل من جامعات مختلفة. فأنا عندي من فريق العمل أحد الزملاء من هندسة شبرا، وفي نفس الوقت آخر من جامعة الزقازيق، وفي زميلتنا معانا في القسم برضو من جامعة الزقازيق، وفي من هيئة الطاقة الجديدة المتجددة، وفي من كلية تجارة، لأن الحسابات الاقتصاد ما بيقومش فيها المهندسين، هم لازم يقوم بيها ناس برضو خبراء في الاقتصاد. فعلى الأقل خالص لازم الموضوع ده يتم دراسته من الناحية الفنية أو الهندسية ومن الناحية الاقتصادية. لكن الحقيقة أنا بعد ما شفت امبارح ورشة العمل، يعني أنا جاي من فرنسا لمدة أسبوع علشان طبعا أكون بصحبة الزملاء الفرنسيين. أنا فوجئت في اليوم الأول الورشة عبارة عن يومين، إن في نقدر نقول وعي عند الشباب، ونقدر نقول ان ممكن جدا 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 ان لو الشباب ده طوع الوعي بتاعه تحت قياده ناس يقدروا ان هم يستغلوا قدرات الشباب ديت، ممكن نعمل حاجه كويسه للبلد. انا مش بتكلم بس في مجال السيارات، انا بتكلم في اي مجال، يعني اكيد ممكن في الزراعه، ممكن في الصناعه، في اي حاجه. هي الموضوع كله زي ما قلت في البدايه هي اراده، لازم يكون برضو من الناحيه الاداريه ومن ناحيه ما يبقاش فيه معوقات، الموضوع يكون فيه تسهيل اكتر. ازاي ان احنا يعني نقدر نقول نسهل الامور مش نعقد الامور. نعم. دكتور او بروفيسور محمد بشريف، حضرتك ترأس الوفد الفرنسي في هذا البحث، وايضا حضرتك استاذ في جامعه بلفور مونبليار في فرنسا. بالتاكيد هناك تقدم كبير هناك في هذا المجال البحثي والخاص بالسيارات تحديدا والكهربائية الجديدة. هل هنا الظروف متوفرة بحثيا للعمل يعني مواكبة لنفس ما يتم هناك في فرنسا، أم هناك بعض الإمكانيات ما زالت لا يعني غير متاحة؟ نود أن نعلم. Alors, nous sommes leaders au niveau européen et mondial en matière de véhicules électriques. نعتبر رواد في مجال السيارات الكهربائية. Et donc, nous souhaitons avoir un partenaire pour lequel le marché du véhicule électrique devient une nécessité. ونأمل أن يكون لدينا شريك بحيث تصبح السيارات الكهربائية شيء ضروري. Lorsqu'on regarde un pays comme l'Égypte, qui est assez importante dans les centres-villes, عندما ننظر إلى بلد مثل مصر حيث هناك كثافة سكانية ومشكلة زحام مروري، nous pensons que le véhicule électrique pourrait apporter un plus dans le centre-ville, notamment pour l'environnement. فنعتقد أن السيارات الكهربائية ستكون ذات فائدة خاصة بالنسبة للمناطق المزدحمة، حيث ستكون لديها ذات مميزات بالنسبة للبيئة. Donc pour nous, il y a deux intérêts pour l'Égypte. C'est la partie environnement, la réduction de la pollution, puisque le véhicule électrique est totalement propre.
إذن هناك فائدتان بالنسبة لمصر. الفائدة الأولى هي خاصة بالبيئة لأن السيارة الكهربائية هي سيارة نظيفة بالكامل. Le deuxième intérêt, c'est que vous avez ici en Égypte des petites entreprises ou des ateliers qui sont très performants et peuvent nous aider à la fabrication, notamment à des prix relativement bas, mais de manière assez rapide. الفائدة الثانية أنكم لديكم في مصر مؤسسات ذات كفاءة عالية فيمكن استغلال هذه الكفاءة من أجل تصنيع هذه السيارات. نعم يعني الإجابة انتهت؟ أوكي أشكرك. طيب ننتقل للبروفيسور ماري سيسيل. حضرتك ذكرتي قبل الهواء أن هناك نوعين من السيارات الكهربائية، نود أن نعلم الفرق بينهما وأيهما أفضل للبيئة، يعني أكثر نظافة للبيئة، خاصة كما ذكر دكتور محمد بالشريف. Excuse me, can you repeat the question in English because I don't have the feedback. So sorry, I don't have the translation. There's two kinds of electric cars, as you said before our segment. So what's the difference between the two kind of cars and what's the best for the environment? Okay. Donc effectivement, il y a des véhicules électriques à batterie. هناك سيارات كهربائية بالبطاريات. La batterie, on la connaît tous, on l'utilise dans les téléphones portables. البطاريات نعلمها جميعا فنستخدمها مثلا في المحمول. Et c'est le même type de batterie qu'on va mettre dans un véhicule. هو نفس أنواع البطاريات التي سنضعه في السيارة. Bien sûr en plus gros pour avoir suffisamment de puissance. بالطبع سيكون بحجم أكبر. Et d'autonomie. لكي يكون هناك قوة أكبر واستقلالية أو حرية في التنقل. Et on a tous, à un moment ou à un autre, eu la batterie du téléphone à plat, qui fonctionne, enfin à vide. Et, mais pour un téléphone, c'est pas très grave, mais si la batterie est vide pour le véhicule électrique, c'est beaucoup plus ennuyeux. وإذا حدث أن فرغت البطارية كما يحدث عادة في المحمول هي ليست مشكلة، لكن بالنسبة في حالة السيارة ستكون طبعا شيء مقلق. Donc en fait, c'est un des problèmes pour des petits trajets, la voiture à batterie est très bien, elle n'est pas polluante. Et localement, donc elle est très bien, mais pour des trajets un petit peu plus longs, et par exemple le Caire c'est très grand, c'est la première fois que je viens en Égypte, mais le Caire c'est très grand, on a souvent besoin d'un petit peu plus d'autonomie. إذن هي المشكلة ستكون بالنسبة للطرق الطويلة، فأنا لاحظت أن القاهرة هي شاسعة ومترامية الأطراف، فقد يحدث أن تفرغ البطاريات فهنا تكون المشكلة. نعم، اسمحوا لنا أن نتوقف لمتابعة هذا الموجز الإخباري مع الزميل محمد القاضي ونعود لاستكمال حلقتنا. ابقوا معنا. نجدد الترحيب بحضراتكم مشاهدينا الكرام، ونجدد الترحيب ايضا بضيوفنا اللي بنسعد بصحبتهم، الفريق البحثي الفرنسي، ايضا فريق العمل المصري الخاص بالبحث حول السيارات الكهربائيه، وان شاء الله نشوف ده يتم في المستقبل القريب واستخدامه ايضا في مصر. ننتقل بالسؤال للبروفيسور سيد فريدريك كلود، وهو خبير في صناعه السيارات. يعني تحدثنا عن الفرق ما بين السيارات في مجال البيئة وأنها آمنة على البيئة، هذه السيارات الكهربائية. أيضا عايزين نعرف مقارنة أخرى ما بين هذا النوع من السيارات، إذا كان من ناحية السعر أو المزايا الأخرى الخاصة بالسيارات الكهربائية. طيب هنستأذن دكتور محمد يعني. Alors, est-ce qu'il y a un avantage au niveau économique? Qu'en est-il par rapport aux véhicules thermiques? Est-ce qu'il y a une comparaison possible? Actuellement, le véhicule électrique est un peu plus cher, mais à l'usage, à l'achat plus cher, à l'usage moins cher, puisque l'énergie électrique est moins chère que l'essence. لأن طبعا بسبب مشكلة الوقود الحالية واتجاهي للغلاء. En fait, il faut avoir un autre modèle économique au niveau de l'usage du véhicule. Et
pour pouvoir, je dirais, consentir un coût globalement moins important. يجب أن يكون هناك نموذج اقتصادي آخر بالنسبة للسيارة الكهربائية بحيث يتم خفض التكلفة. نعم. هل هناك مزايا أخرى للسيارات الكهربائية خاصة وأن هذه التجربة تمت بالفعل في فرنسا؟ Oui. Donc, il y a plusieurs modèles économiques au niveau des véhicules électriques. Vous pouvez, par exemple, pour le véhicule Renault, vous louez la batterie. بالنسبة مثلا لسيارة رينو يمكنكم تأجير البطارية. Et par exemple, Autolib, c'est plutôt un véhicule en libre service. Vous louez pendant 1 heure ou 2 le véhicule. وبالنسبة لأوتوليب هي أيضا هي في الخدمة ويمكنك تأجير البطارية لساعة أو ساعتين. Globalement, le coût pour l'usager est moindre que l'achat d'un véhicule thermique ou équivalent par rapport à un véhicule thermique avec ce type d'usage. بصفة عامة يكون تكلفة الاستخدام أقل انخفاضا. جميل جدا. دكتور هيثم، عايزين نعرف إذا كان ما هناك مطالب في الفترة الحالية دعم ما أنتم في مشروع أم حطب، يعني عايزين نعرف قليلا عن هذا المشروع، تمويله أو هل هو بتواصل مع أيضا يعني جهة حكومية أو جامعة ما أخرى غير الزقازيق، وأيضا ما يعني متطلبات أخرى تحتاجونها لإتمام هذا البحث العلمي الخاص بصناعة السيارات الكهربائية؟ هو مشروع محتب طبعا مشروع مصري فرنسي، وهو ممول من جهتين. الجهة الأولانية هي أكاديمية البحث العلمي والتكنولوجيا، ودي تمويل بمبلغ 100,000 جنيه في السنة، والانستيتوت الفرنسي أوكير أو معنى أصح اللي هو وزارة الخارجية في فرنسا. إذا التمويل الكامل من هناك هو نقدر نقول بنسبة جزء كبيرة من نسبة كبيرة، لكن الحقيقة في دعم كامل من الجامعة عندنا. استقبلوا ورشة العمل وكان في نجاح لورشة العمل، وبنحاول ان احنا نستغل هذه الامكانيات اللي نقدر نقول هي بسيطه، لان الحقيقه لما نيجي نتكلم عن 100,000 جنيه ده حاجه بسيطه جدا، لكن احنا بنحاول ان احنا على الاقل ننشر الثقافه ان في عندنا ناس كويسه، وازاي نستغل ونتعاون مع بعض، لان احنا عندنا الحقيقه في المشكله ان كل واحد شغال في الجزيره منعزله ما يعرفش التاني بيعمل ايه. دي مشكلة عامة في مصر، فهل أيضا في البحث العلمي يعني أعتقد هتضر بالبحث العلمي لو كانت هذه المشكلة موجودة؟ لا، هي بس المشكلة إن إحنا عايزين نعرف أو نقدر نقول نتعرف على بعض. نتعرف على بعض في مجال البحث العلمي، بمعنى ان في مثلا ناس مميزين ممكن يبقى في امريكا، انا مش بتكلم عن فرنسا، ممكن ناس مميزين في المانيا، خلاص. فلازم ان احنا نشوف ازاي يعني نوحد منها نوحد الخبرات، وفي نفس الوقت انا بتكلم عن السياره الكهربائيه، انا مش بتكلم عنها من الناحيه الكهربائيه بس، يعني انا مثلا استاذ مساعد في كليه هندسه جامعه الزقازيق في مجال الطاقه الكهربائيه، لكن لازم دراسه اقتصاديه، لازم دراسه بيئيه، لازم دراسه، يعني احنا لازم نكمل بعض ده في جميع الدراسات البحثيه. لو رجعنا للسؤال بتاعنا، ان احنا بنلاقي دعم كامل من الجانب الفرنسي. طبعا مسيو لوي مورو اللي هو الملحق التعليمي لسفاره فرنسا في مصر، الحقيقه جه زار الجامعه امبارح، واحنا بنشكره جدا جدا جدا، وقام بدعمنا معنويا ودعمنا، وقال احنا يعني نقدر ان احنا نحاول نساعدكم، لكن احنا عايزين نعرف مين الشباب اللي يقدر يبقى يساعدنا وتبقى ايده معانا بحيث ان احنا نقدر نعمل حاجه. في نفس الوقت الباحثين اي حد، يعني الحقيقه انا نفسي ان نعمل فريق عمل على مستوى كبير جدا جدا جدا، مش هقتصر على جامعه الزقازيق بس، لا على جامعات ثانيه، ونتمنى ان احنا نعمل حاجه للبلد في اقرب فرصه يعني.
نتمنى ذلك أيضا توفيق لكم في هذا المشروع. دكتور محمد بشريف، يعني دائما ما تكون هناك منافع مشتركة في أي بروتوكول تعاون أو بحث مشترك ما بين أي من دولتين أو ثقافتين. من الجانب المصري بكل تأكيد نحن في حاجة إلى دخول هذا يعني أو هذه الصناعة الحديثة في السيارات في مصر، خاصة وأن نحن دولة مزدحمة، وهي نحن يعني في حاجة إلى مثل هذه الطاقة الجديدة والمفيدة للبيئة. من الجانب الفرنسي ما هي أيضا الأسباب التي دفعتهم للتعاون؟ ما هي الاستفادة لديهم أيضا من مثل هذا التعاون، خاصة وأن هذا البحث تم بالفعل إنجازه لديهم؟ Alors, je vous remercie de m'avoir posé cette question, puisque vous me permettez de remercier l'ambassade de France en Égypte, monsieur l'ambassadeur, et puis l'attaché scientifique, monsieur Lumoro, qui œuvre à développer. اسمحوا لي بأن أشكر السفير الفرنسي في مصر أيضا الملحق العلمي السيد فمورو qui œuvre à développer la collaboration entre la France et l'Égypte. الذين يسعيان إلى تنمية التعاون بين مصر وفرنسا. Alors effectivement, il faudra que la collaboration soit gagnant-gagnant. Les deux côtés doivent trouver un intérêt. أنا أرى أنه يجب أن يكون التعاون يكون الجانبين رابحين من التعاون. L'intérêt que nous trouvons en Égypte, c'est justement la main-d'œuvre qui peut être très qualifiée rapidement, éventuellement à des coûts relativement faibles, pour développer un véhicule électrique. إن الفائدة التي ستعود على مصر ستتعلق باليد العاملة، وهي التي يمكن أن يتم تأهيلها بسرعة. Donc nous croyons que le prix des véhicules électriques, qui est un inconvénient en Occident, pourrait être maîtrisé dans un pays comme l'Égypte, qui pourrait devenir un producteur de véhicules électriques. لذلك نعتقد أن سعر السيارات الكهربائية الذي لا يعد ميزة بالنسبة للغرب يمكن أن يكون ميزة لمصر، حيث سيتم إنتاجها بأيدي عاملة داخلية. وعن الجانب الفرنسي الاستفادة من ناحية يعني الأبحاث وتطويرها أكثر. Alors nous apportons une compétence du côté université et industriel pour qu'il y ait une collaboration et un partenariat. نحن نمنح الخبرة من جانب في الجانب الصناعي من جانب الجامعي. Donc pour qu'il y ait un partenariat de manière à ce qu'on puisse arriver à un produit commercialisé relativement rapidement et pour lequel les deux parties trouveraient un intérêt. بحيث يتم التوصل إلى الشراكة ويتم تسويق المنتج في أقرب وقت. نعم. بروفيسور مغي، عايزة أعرف من حضرتك يعني العمل المشترك ما بين مصر وفرنسا، هل هو أول مرة بالنسبة لك كفريق بحثي يعني؟ Oui, c'est le début. Pour moi, c'est le début de la collaboration. هي المرة الأولى للتعاون. On a eu un échange, on a travaillé pendant 2 jours dans une conférence. لقد عملنا اليومين من خلال ورشة العمل هذه. Et on a pu échanger avec des étudiants, beaucoup d'étudiants égyptiens. وقمنا بتبادل الخبرة مع العديد من الدارسين. Et moi j'ai été très impressionnée par le dynamisme et la curiosité de ces jeunes gens et de ces jeunes filles. وقد في الواقع أنا انبهرت بحب الاستطلاع وبالحيوية التي يتمتع بها هؤلاء الدارسين. Et c'est évident que c'est un avantage pour l'université française de recevoir des étudiants motivés qui vont travailler avec nous. وفي الواقع سيكون هؤلاء الدارسين مكسب للجامعات الفرنسية في حالة حصولهم على منح دراسية للدراسة في فرنسا. Donc je suis optimiste pour la poursuite de la collaboration. وأنا متفائلة بالنسبة لاستمرار التعاون. شكرا. سؤال أخير للسيد فريدريك، وتوقعات أيضا حضرتك من إتمام هذا المشروع البحثي في عالم السيارات التي تعمل بالطاقة الكهربائية هنا في مصر. Your expectations? Eh bien, la première étape, en fait, nous allons surtout bien analyser le besoin en termes de mobilité pour l'Égypte. الخطوة الأولى ستتعلق
تحليل الاحتياجات بالنسبة لمصر. Et après l'analyse de ce besoin, on va s'orienter vers un développement de véhicules adaptés aux usages, mais également aux moyens d'intégration ou de production du véhicule. وفي الخطوة الثانية سنقوم بعد التحليل سنقوم ببحث مدى تكيف هذه السيارات في مصر. Donc une fois qu'on aura, et la troisième étape, on développera probablement un prototype avec des partenaires locaux. وفي الخطوة الثالثة سنقوم بتصنيع نموذج أول. اوكي يعني بعد ذلك هل هناك يعني من هم يتفوق في البحث العلمي في الجانب المصري؟ هل سيكون له منح ايضا دراسية في فرنسا كما ذكرت سيدة نغي؟ Oui, si on pourra accueillir des étudiants dans le cadre du projet, disons une fois qu'on aura fait le montage financier, l'organisation, je pense que c'est quelque chose qui peut se faire. نعم. في ختام هذه الفقرة أود أن أشكر ضيوفي الكرام من الجانبين. نشكر البروفيسورة ميري سيسيل بيرا نائب رئيس معمل فيمتو في فرنسا وأستاذ الطاقة، شكرا جزيلا لحضرتك. أيضا الشكر للسيد فريدريك كلود وهو خبير في صناعة السيارات الكهربائية في فرنسا، شكرا لك على حضورك. Merci. ايضا الشكر موصول للدكتور هيثم سعد رمضان استاذ الطاقه الميكانيكيه بهندسه او الكهربائيه في هندسه الزقازيق رئيس فريق العمل المصري، شكرا لك على حضورك ووقتك. وايضا جزيل الشكر للبروفيسور محمد بشريف استاذ الطاقه في جامعه بلفور مونبليار في فرنسا ورئيس الفريق العمل المصري وايضا شقيق في دوله الجزائر، شكرا لحضوركم الكريم وكل التوفيق في هذا البحث الذي تقومون به، ان يتم على اكمل وجه وان يتم ما كانت الأهداف يعني المرجوة منه بإذن الله في المستقبل بالتعاون بينكم وبين الفريق المصري. شكرا جزيلا لحضوركم الكريم وعلى وقتكم وكل التوفيق. شكرا أيضا لحضراتكم مشاهدينا الكرام على المتابعة، ما زالت فقرات صباح الخير يا مصر متواصلة مع حضراتكم، ابقوا معنا.